أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. في البداية نرحب بحضراتكم جميعا ونسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل هذه الخطوات وأن يجعلها في ميزان حسنات يوم القيامة. ونقول لكم جميعا: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يكون هذا اللقاء وهذه الندوة الطيبة لبنة من لبنات القيام الدولة الإسلامية إن شاء الله، ومع خير بداية القرآن الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين يا رب العالمين. جزاكم الله خيرا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. نكرر مرة أخرى ترحيب بحضراتكم، ونسأل الله عز وجل أن يتقبل من الجميع وأن يجعل هذا في ميزان الحسنات يوم القيامة. ومعنا أستاذين جليلين وخبيرين من خبراء التربية، الأستاذ الدكتور ناصر صابر عبد الرحمن، وهو أستاذ بعلوم البحار في السويس، هو أيضا خبير في التنمية البشرية واستشاري لعديد من مراكز التدريب، وهو مدرب محترف ومعتمد. أيضا يشرفنا وجود الأستاذ الدكتور محمد الخضري، الأستاذ الدكتور بكلية طب الأسنان بالمنصورة، وهو خبير تربوي ومتخصص في اكتشاف وتنمية المواهب ومدرب محترف ومعتمد. فأهلا بهما، ونسأل الله عز وجل أن يتقبل منهما هذا الوقت. والحقيقة الموضوع ندوة وليس محاضرة، فيعتمد إن شاء الله على النقاش والحوار مع حضراتكم. يبقى في أوقات كده إن شاء الله لأولياء الأمور الجانب الرجال والجانب النسائي، يبقى في حوار إن شاء الله ونقاش حتى يأخذ طابع الندوة كما هو موجود. ندوة بعنوان المراهقة بين الفرصة والأزمة. والحقيقة هو ده الجزء الثاني من الندوة، كان في الجزء السابق وده الجزء الثاني. حد من الإخوة الحاضرين كان موجود في الجزء الأول؟
الندوه مش النهارده. ده من الندوه المراهقه بالفرصه لازم حضرتك. النهارده. نعم. لا انت قصدك على حضرتك اللي كان العصر يعني؟ لا. ندوه بعنوان المراهقه بين الفرصه والازمه تمت قبل ذلك لاولياء الامور. وده الجزء الثاني منه. هو الحقيقه ده استكمال، والجزء الاول موجود ان شاء الله على موقع اخوان اونلاين واخوان الداهليه لو حد حب يسحبه ويشوفه، لان احنا نستكمل هذا الجزء. في اخر الندوه السابقه كان وصل لنا سؤال، او مش سؤال، هو زي توجيه. بيقول لنا ان الندوه عنوانها المراهقه بين الفرصه والازمه. والحقيقه ان الحوار في الندوه السابقه الجزء الاول كان اخذ منحى محدد، وهو مشكلات المراهقه وكيفيه التعامل معها. يبقى ده يخص ايه؟ الفرصه ولا الازمه؟ نعم؟ الازمه. الجو بيجي من النهايه بس ولا ايه؟ اللي هو كان يخص الازمه فعلا. وطبعا احنا في الفرصه او في الاحداث اللي بتمر دلوقتي، احداث الثوره اللي عشناها، فيجب ان احنا فعلا ننظر الى الجزء اللي هو كان في البدايه المراهقه بين الفرصه والازمه. ما يبقاش احنا جايين فعلا وبنسلط الضوء على نقطه الازمه دي ان هم اصحاب مشاكل، انما هم عندهم ايجابيات كثيره جدا. الشباب في هذا السن، فانا كولي اب او ام الاصل انا اهتم بمثل هذه الجوانب. كيف استفيد وانمي جوانب التميز والايجابيه عند ابني في هذه الفتره السنيه؟ ازاي استثمرها؟ ازاي لما عنده الايجابيه؟ ازاي يبقى له راي ايجابي؟ ازاي يبقى بناء؟ اسئله كتير جدا ممكن تيجي في ذهني. فاحنا النهارده الحقيقه الحوار هيدور بشكل كبير قوي على النقطه دي. كيف نستفيد من هذه الفرصه للشباب في هذه المرحله؟ واحنا الحقيقه الاصل ان احنا يعني مش عايز اقول ان احنا نستمع ونتحار فقط، الاصل احنا نتبحر وان احنا نتعمق ونكتسب خبرات في هذا المجال. وخاصه طبعا احنا عارفين في ظروف الثوره تحت اي وضع الموضوع بسيط. لوحه ومكتوب عليها الحرب هتلاقيها على باب البيت وانت داخل. او بدايه التحرير. فاحنا يعني نتفاهم مع بعض كده ونكتسب خبرات بدل ما يتعلمنا نلاقي افطار حاجه ولا حاجه. فاحنا ان شاء الله يبقى في يعني كلمه موجزه مع الدكتور ناصر ان شاء الله حول هذه النقطه تحديدا، وهنفتح الحوار لحضراتكم ان شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعتقد اللوحة ممكن تكلف دلوقتي، إنما الموضوع بتاع الفيسبوك ما بيكلفش يعني. محتاج نكتب اللوحة ارحل وما أعرفش إيه وبعدين ياخد فلوس ويروح ميدان التحرير. لا، هي دلوقتي بتدوس على زرار في الكمبيوتر بتخلص العملية. عشان كده أنا مصر دايما إن الأولاد أبناء الاثنين معايا على الفيسبوك فريندز معايا علشان أتابعهم كل يوم كتبوا إيه. أنا مش عارف الله أعلم الستاتس بتاعهم كاتبين عليه إيه يعني. لقيت حاجة كده تخص أولياء الأمور بسرعة ألين الموضوع وشوية شوية أرفع شوية في المكافأة، أرفع شوية في أي حاجة يعني. مش مشكلة. نحاول يبقى تاني يوم نشتري نص كيلو لحم، أهم حاجة نراضي بيها نعمل إيه؟ علشان نطلع من الأزمة بدل الأغبياء اللي بيصدروا دماغهم لحد ما يمشوا. ما احنا مش كده يعني. الولد ماشي في الغابة، وهو في الغابة عمل صوت قال ها، فسمع الصوت ده اللي بيرد عليه بيقول له ها. قال له انت مين؟ قال له انا بسألك انت. قال له انا بسألك انت. قال له يا غبي انا بكلمك. قال له يا غبي انا بكلمك. قال له لو كنت راجل اطلع لي. قال له لو كنت راجل اطلع لي. قال له طب انا جاي. قال له طب انا جاي. انا جاتك اهو انت فين؟ يا غبي انت بتعاندني. يقول يا غبي انت بتعاندني. تعب طول اليوم. بعدين روح لمامته كده في اخر اليوم بيقول لها ماما كان في واد غبي في الغابه بيعاندني طول اليوم. قالت له عندك ايه يا حبيبي ازاي؟ اقول له يا غبي. يقول لي يا غبي. اقول له يا وحش. يقول لي يا وحش. قالت له يا بابا ما كانش في حد. امال لا يعني ايه؟ امال ايه؟ قالت له ده كان صدى صوتك. انت عارف لو قلت له يا حلو كان هيقول لي يا حلو. يا زوب كان هيقول يا زوب. وانت
تصرفات أولادنا صدى صوتنا. بس تصرفات أولادنا صدى معاملتنا ليهم. تصرفات أولادنا صدى سلوكنا معاهم. تصرفات أولادنا صدى التربية بتاعتنا ليهم. بس دي على فكرة بشرى وليست، لأن اتضح الحمد لله رب العالمين إن الموضوع غير اللي احنا فاهمينه. من يوم 25 يناير اتضح حاجة تانية. لما كتير قوي بيسألوني بيقولوا هو فيه إيه؟ في حاجة كده مش، هم دول الشباب. فاضطريت بالفعل أقعد أفكر بيني وبين نفسي، بالفعل هم دول الشباب. فاكتشفت حاجة غريبة قوي. الطباع نوعين في كل البشر، يعني الإنسان فيه طبعين. في طبع موروث بالجينات، واخده عن ابويا وابويا واخده عن جده وماشي لحد السلاله الاخرانيه خالص. لذلك الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول: تخيروا لنطفكم فان العرق دساس. ففي طبع موروث في الجين بتاع الانسان يتحرك به المرء ومش عارف هو عمل كده ليه. ولذلك الأصمعي مرة معدي على واحدة لقى قدام منها بتاع شاه مفتوحة بطنها وديبة مفتوحة بطنها. فاستعجب من الأمر، بيقول لها إيه ده؟ قالت له الشاه دي كانت كل حتة، كل ما أملك هي الشاه دي. والديبة دي كانت جرو صغير هرب من أمه أو تاه، فصعب علي فجبته ربيته، كان بيرضع من الشاه دي لحد ما كبر كده واشتد حيله، سبتهم وطلعت رجعت لقيته فتح لها بطنها. يا كل حاجه رحت ماسكاها فاتحه له بطنها. اعمل لها وقلت فيه شعرا اتسمعه؟ قال اسمعه. قالت: ابقرت شويهتي وفجعت قلبي وانت لشاتنا ولد ربيب، غذيت بدرها وربيت فينا، فمن انباك بان اباك ديب، إذا كان الطباع طباع سوء فلا أدب يفيد ولا حبيب. فهي حقيقة في شيء موروث فينا إحنا بنتنقله جيل عن جيل. ولذلك طباع الشعوب وطباع الأمم ما بتتغيرش. فالشعب المصري الموروثات اللي فيه موروثات أصيلة، موروثات كلها ظهرت على حقيقتها في الأحداث بتاعة الثورة، من الحب والعطف والود وشيل الهم وي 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 وي. أمال إيه اللي كان ظاهر لنا دي؟ كان ظاهر لنا بالضبط زي ما يكون في حد بتجاب له أزمة معينة ومش قادر عليها، فبعض الناس بتجنح إنهم ياخدوا مخدرات، فبيغيب عقله عن الواقع اللي هو فيه. فكان السلوك اللي احنا كنا شايفينه قبل الثورة هو نوع من أنواع تغييب العقل، لأن مش قادر في بعض الناس بالفعل ما كانش يدري إنها تغير. هيعمل إيه؟ هيعمل إيه؟ كان الشباب مضغوط. معرفش الدكتور محمد كان معايا، إحنا في ليلة من الليالي يقول لك إيه؟ أو طلبة كلية الهندسة جايبين طلبة كلية الهندسة، وده كان أشد يوم عندي حقيقة، يعني كانت ليلة عصيبة. طلبة كلية الهندسة جايبينهم، طلبة كلية الهندسة إيه؟ قالوا أولى هندسة وثانية هندسة، جايبينهم ورمينهم في الزنازين يلتف بالليل والجو كان برد. والمشكلة إن الواحد مش قادر يطلع يروح لهم علشان يشد من أزرهم. أولاد شباب في أولى هندسة وثانية هندسة وإعدادي هندسة، عمل إيه في دنيته؟ عمل لك إيه؟ ده بعد الشباب اللي قدر ما ياخدش مسكر علشان ينسى طباعه وسلوكه الموروثة. إنما البعض يا ولدان مش قادر يعمل الحركة دي علشان بردك ما يتعملش فيه كده، فبالتالي بدأ يغيب نفسه وراء هذا السلوك اللي احنا كنا بنشوفه منه. إنما شبابنا الخير وصدى صوتنا في التربية في البيوت وأصالتنا وأصالة العرق بتاعنا هي اللي ظهرت خلال الفترة اللي فاتت. فيعني عايزكم
عايزكم تطمئنوا وان شاء الله ربنا سبحانه وتعالى لن يضيع شبابنا ولن يضيع ابنائنا، ومصر بخير وشبابنا بخير الحمد لله رب العالمين. ولكن اللي انا عايز اكد عليه ان ولادنا صدى صلب. ده حاجه مهمه. عايز اقول لكم على حاجه مهمه ثانيه. بيتجوزوا اكيد العريس والعروسه يعني. وبعدين يعدي شهر 2 3 4 يحصل حاله قلق في البيت. ايه القلق؟ اتاخرت في الحمل. هروح لدكتور؟ ما اروحش للدكتور. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى بقى يفرجها عليهم، ما شاء الله الله اكبر. ايه اللي حصل؟ بتستفرغ بقت الحمد لله. وبعدين تظهر اعراض الحمل عليه، تبقى فرحانه والبيت فرحان والجيران يهيصوا والجيران يباركوا وامها كل شويه تتصل بيها وهي تتبغدل على جوزها تقول انا كمان عايزه جزمه جديده وشغلانه بقى. انا خلاص راح اجيب ولي العهد. ورغم ذلك هي بتعاني معاناه شديده جدا. مش طايقه الاكل ولا ريحه الاكل ولا البيت ولا طايقه ريحته وهو كمان عارف كده وبياكل بره وما اعرفش ايه، انما مبسوط وفرحان ومنتظر مولود هيجيله بعد 9 اشهر. وهي ايضا في شده الفرح منتظره مولود هيجيها بعد 9 اشهر. وبعدين يخرج المولود من رحم هذه الام بعد هذه المعاناه بفرحه ما بعدها فرحه. فرحهم بالحمل مع أعراض مزعجة جدا والمقلقة. وبعد 9 اشهر يخرج طفل من رحم امرأة ضعيفة ونفرح بالمولود. واسبوع وما اعرفش ايه وشغلانه بقى وهدايا تنحل. ليه فرحانين بالمولود؟ وبعد 9 سنوات تأتي مرحلة ميلاد أخرى. الرحم مرحلة ضعيفة تسمى مرحلة المراهقة. فيها بيبدأ يخرج أيضا الابن اللي خرج قبل 9 سنين من رحم امرأة ضعيفة، يخرج من رحم هذه المرحلة. في المرة الأولانية كان عشان يبقى كائن منفصل، المرة دي علشان يبقى راجل وتبقى واحدة ست. فكان الأولى بينا إن إحنا زي ما فرحنا بالمولود اللي اتولد في المرحلة الأولانية، إن إحنا برضك نفرح بالمولود اللي اتولد من رحم المرحلة الثانية. وزي ما صبرنا على حالة الإزعاج اللي حصلت من الحمل للمرحلة الأولانية، كان المفروض إن إحنا نصبر على حالة الإزعاج اللي سببت فيه مرحلة الميلاد الثانية. الابن أو البنت لما بيبدأ يتولد في المرحلة الثانية بيبقى فيه قوتين رهاب جدا عنده، شدة الانفعال والحاجة للاستقلال. قوتين، شدة الانفعال وحاجة للاستقلال. من القوتين دول بتتولد سمات مرحلة المراهقة اللي احنا بنشوفه ده. ولما هعدد لحضراتكم الصراعات اللي الابن في المرحلة دي بيعانيها، كلكم هتروحوا تدوروا عليه وتعصروه على اللي هم فيه. إذا المطلوب إن احنا نصبر ونتحمل. وإذا كنت عايز أستفيد منه، اعرفوا إن الإنسان بيبقى في حالة ذوبانية تامة وتعاطف تام وطواعية تامة مع صديقه، مع خليله. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم يقول: المرء على دين خليله. وليس الدين في الاعتقاد فقط، ما كان له أن يأخذ أخاه في دين الملك. ودين الملك ليس دينه اللي هو الاعتقاد، ولكن دين الملك اللي هو سلطانه وقوانينه. فالإنسان لما يكون ليه خليل وصديق حميم ليه، بيمتثل لقوانينه ويمتثل لأسلوب حياته. فإذا كنا عايزين أبنائنا يمتثلوا القوانين
واسلوب حياتنا علشان نمشي صح، يبقى مفروض نبقى احنا ليه صديق. صديق بمعنى كلمة الصداقة. ومع بعض النهارده شوية كده ان شاء الله قبل ما نفتح الحوار هنتكلم ازاي ابني هذه الصداقة بيني وبين ابني في سن المراهقة. عشان ابني الصداقة بيني وبين ابني في سن المراهقة، اول حاجة فيه بقول لحضرتك اكتشف الايجابيات الصغيرة. في عينتين من عين يعني بيبصوا، وكل واحدة منها بتبص في اتجاه. في عين الذبابة وعين النحلة. عين الذبابة لا تقع إلا على صفيحة الزبالة، وعين النحلة لا تقع إلا على الرياحين والزهور. والنحلة في كل حالاتها حتى في الضرر الذي توقعه على الإنسان هي مفيدة. لو ورثته تعالج الروماتويد وتعالج ما اعرفش ايه وايه. والذبابة مضرة في كل حالاتها، حتى لو جابت لي حتة لحم معانا وهي. والفرق في النظرة، دي دايما بصة على الزبالة ودي دايما بصة على الرياحين والزهور. وأرجوك بصوا بعين النحلة. كفاية وقت، ونحاول نركز شوية كده على الإيجابيات اللي أولادنا بيعملوها وهم لسه طالعين من حالة إيجابيات كتيرة جدا. كتير حبهم للبلد وتعاطفهم وطالعين يلمعوا في الشوارع وطالعين يجلسوا في الشوارع وكل شويه يجروا ما اعرفش ايه والشهيد وحاجات بقى شغلانات كتيره وشفناها فيه. ما ركزناش ابدا على الموضوع ده كله، لا ركزنا على انه بقى بيعمل مشاكل مع اخواته مع الجيران شغلانه. لا، اول خطوه في بناء الصداقه اكتشف الايجابيات الصغيره وسيبكوا شويه كده من السلبيات اللي بيعملوها. ولما ركز على الإيجابيات تبدأ الإيجابيات تزيد. يعني أنا متعود من ابني دايما كل يوم ألاقيه حاطط لي الجزمة بتاعته فوق السرير والمخدة رماها لي تحت الدولاب وما اعرفش ايه في ناحية. فدخلت يوم لقيت الحمد لله رب العالمين الجزمة ورا الباب اللي بتاع الإيجابية. ما شاء الله عليك، الله أكبر. النهارده لازم ورا الباب، الله اكبر ما شاء الله، ربنا يكرمك، شيء جميل. بكره هيبدا يحط المخده على السرير، الله اكبر ما شاء الله، ايه الحلاوه دي؟ ثاني يوم هيبدا يرتب البطانيه، ثالث يوم هتبدا الايجابيات تبدا تتوالد. ليه؟ لان انا عمال اكتشف الايجابيات اللي فيه والصغيره وابدا انميها. وطول ما انا بنمي الايجابيات فيه اللي هي الصغيره دي هيزداد حبي انا ليه؟ لان انا عيني لا تقع الا على الشيء الايجابي منه. ما انا لما طول عيني وقع على الشيء السلبي بكره الشخص اللي قدامي، معلش مع انهم اولادي، بس طوالي يعمل كل حاجه وحشه، ما اعرفش يعمل حاجه وحشه ليه. تفكيره وحش، ما بيعرفش، غبي. بالنسبه لغبي الواد شكل ابوه ان المدرس في المدرسه طوال يقول يا غبي يا غبي يا غبي. ابوه قال له تعالى، راح على المدير. المدرس الفلاني طوال يقول للواد ده يقول له يا غبي يا غبي، هو في ايه؟ قال له زي الكلام، تعالى يا استاذ انت بتقول له يا غبي ليه؟ قال له استنى حضره الناصر. ولد؟ قال له نعم يا فندم. قال له روح شوفني في الفصل ولا مش في الفصل. الواد راح سايبهم وجاري على الفصل يدور على المدرس. فدور على المدرس ما لقاهوش، فراجع بقى ما لقيتوش في الفصل يا استاذ. فبقول يا غبي يا ابن الغيب، كنت تشوفه في الحوش ولا في الحمام؟ من جايبها من بره على فكره. خلي بالك وانت بتشتري. فلما بركز على الايجابيات الصغيره دي، ليه؟ انا هقول لكم ليه. مفيش حد خالي من العيوب، واحنا اكتر ناس برضك بتعمل عيوب.
واذا كنت انا بلاحظ العيوب اللي في ابني وبأنطق بيها بلساني، خلي بالك ابنك ليه عين وليه لسان، وهيبدا يركز لك على عيوبك ويصطادك. طب ليه؟ وبعد كده يتسبكك وتبقى شغلانه مش ظريفه. لا، خلينا في خالص، خليها في خالص. اليومين دول بصراحه يعني اللي شويه كده عنده شويه امساك ولا حاجه بيطلع يعمل مظاهره، فخلينا في خالص، مش ناقص. فابنائنا لهم عيون ولهم ألسن أيضا، فركز على الايجابيات الصغيره. ولما تركز على الايجابيات هيزداد حبك شويه لابنك، ولما يزداد حبك لابنك تتحول للخطوه الثانيه من بناء الصداقه اللي هي ايه؟ عبر له عن حبك. عبر عن حبك ليه؟ تتخيلوا ان لو سالت حضراتكم كده سؤال ومعلش غلطت يعني وعملنا استطلاع للراي، حضرتك او حضرتك خدت ابنك في حضنك من امتى؟ بيقول لك يعني لا انا طيب. قبلته من امتى؟ قعدت جنبه على السرير كده وتملس على شعره وعلى راسه وبارك الله فيكم وما اعرفش من امتى؟ قعدت قدامه من امتى؟ مفيش وقت. كلمت الناس عنه حلو من امتى؟ على فكره لما تكلم الناس حلو على ابنك تأكد انها هتلف تلف تلف وترجع لابنك تاني. ولما حد يقول له باباك بيشكر فيك هيعملها لك جميل ويبدا يبقى صديق حلو وكويس ليك. انما لما يقابله هو انت انما شكلك غير اللي ابوك بيقولوا خالص، ابوك عمال يقول عليك انك ما اعرفش ايه وابن ايه وايه وايه، انما شكلك طيب والله. هو مره بيقول عليك كده يقول لك انا عارف. قول دي مشكله. فعبر ليه عن حبك، عبر ليه عن حبك بإفشاء السلام. السلام عليكم وانت داخل. ده ولا اول واحد يدخل ولا قفلت التلفزيون من امتى؟ يا عم في السلام عليكم. في الهديه بدون مناسبه. هديه بنص جنيه فيك لو جاكين يعني مش هديه. اي هديه هيبقى لها وقع يديه عليه على قلبه. هديه مش على فكره الحاجات الصينيه ما شاء الله دلوقتي ما شاء الله حاجات يعني ببلاش يعني هتكون هديه. اي هديه وانت جاي هات لها هديه توجع حلوه ما اعرفش ايه اي حاجه تزين بيها جوه البيت مش بره البيت مش مشاكل. هديه بانك تكلم الناس عنه، بانك تدعي قدامه تدعي له يا رب ربنا يبارك فيك، يا رب ربنا يهديك ويبعدك عن الطريق اللي انت فيه يا رب، علشان انت بصراحه اخرتك كده هتبقى اخره سود. على فكره ده مش دعاء ليه ده. ليه؟ يبقى لما اكتشفت الايجابيات وعبرت له عن حبي يبقى هيحصل ايه؟ هيبقى في حديث بيني وبينه. حديث بيني وبينه. ما هو خلاص بقى الراجل ده مركز على الايجابيات بتاعته وبعبر له عن حب 100% هيبدا يتكلم معاك. علشان تتكلم ويتكلم معاك تحدث له كصديق. يبقى رقم 3 تحدث له ايه؟ كصديق. هديكوا شويه وصايا بقى عشان تتحدث له كصديق. اصل بقى احنا بنتحدث معاهم باساليب يعني هقول لكم الاساليب اللي احنا بنتكلم معاهم بيها. عايز تعرف هي فين؟ روح على اي مديريه امن ومركز شرطه. هتلاقي ايه النتيجه اللي قالت اليه؟ مولعين فيه. احنا بنتعامل معاهم بالشكل ده، وضباط الشرطه وضباط الامن الدولي وشغلانه خفيفه خالص. لا محاضرات في كل موقف محاضره في كل موقف محاضره لدرجه ان الابن يقول يا لهوي 10 مرة و20 مرة اسمع ام المحاضره دي منه. لا زهقت منك يا اخي، زهقت منك يا اختي. ليه؟ بطل المحاضره. الحاجه الثانيه اختصر اجاباتك. اختصر اجاباتك. الاولاد البنات على فكره مختلفين عن الولاد. في اختلافات جوهريه في سن المراهقه بين الذكر والانثى مهم جدا. انما
لما بيسأل الأب أو بيسأل الأم سؤال بيبقى عايز النت ريزلت، الإجابة المختصرة المهم في الموضوع. خلص بابا، هو إيه أسباب الثورة بتاعت 25 يناير؟ اقعد بقى أنا هحكي لك محمد علي باشا عمل إيه؟ أنا غلطان اللي سألتك، وتوبة إن عدت أسألك تاني. توبة. لا، والنصيبة السوداء بقى كمان إيه؟ لما يسألني سؤال وما أعرفوش وأبدأ أشتغله بالطريقة الخنفشارية. عارفين الطريقة الخنفشارية؟ كان في واحد طوال أي حد يسأله أي سؤال يجاوب عليه وبسرعة، عنده سرعة بديهة جامدة يعني، فالطلبة بتوعه طلعوا عرفوا إن هو 100% بيلخبط يعني فاتفقوا مع بعض إنهم بيسألوه سؤال تعجيزي، فقعدوا مع بعض. أنت اسمك إيه؟ يقول له خالد، يقول له الحرف الأولاني خط، طيب وأنت اسمك إيه؟ ناصر، يقول له حرف النون الأولاني، الثاني الأولاني نون، والثالث فريد. المهم جمعهم من كلمتهم كلمة خنفشار. وراحوا لو سمحت يا مولانا، نعم، وقفت أمامنا كلمة فلم نعرف لها معنى. إيه هي؟ قالوا كلمة الخنفشار. ما معنى كلمة الخنفشار؟ قال الخنفشار نبت طيب الرائحة يخرج في أرض اليمن، إذا أكلته الإبل انعقد لبنها. فيها قال شاعر اليمن: عقدت محبتكم فؤادي كما عقد الحليب الخنفشار. وفيها قال داوود الأنطاكي: إذا أضيفت إلى مادة كذا فادت من مرض كذا، وإذا أضيفت إلى مادة كذا فادت من مرض كذا. وفيها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استنى بقى. فأغلبيتنا أحيانا يتعمد الطريقة الخنفشارية. ونصيبة الطريقة الخنفشارية إن الأولاد أذكياء جدا، ووسائل المعرفة بقت متاحة أوي، فيعرف إن أبوه خنفشر عليه. وبقى مين لو سألك تاني؟ معاذ ابني كان في سنة أولى إعدادي، وبعدين كنت قاعد كده، فلما أنا قاعد معاه كنت بحفظ في بعض أبيات الشعر والخاصة بسيدنا إبراهيم مع سيدنا إسماعيل، واللي هي خاصة بموضوع الذبح. فاضت بدمعة عيناه أشقاها بالحزن وأبكاه. فأنا قاعد عمال أسمعها، كنت ساعتها بحفظها يعني، فهو قاعد جنب مني. فالمهم لقت هو كلمتين ثلاثة. بعدها بأسبوع أنا رايح أجيبه من المدرسة، فركب معايا العربية بيقول لي: بابا. قلت له: نعم. قال لي: الأستاذ النهارده المستر النهارده قال مين اللي حافظ أبيات شعر؟ فأنا قمت قلت له: فاضت بالدمعة عيناه. قلت له: يا بابا هو أنت حافظها؟ قال لي: يا عم الأستاذ اللي عرفها. احنا بنتعامل مع جيل الفيسبوك، جيل خطير. فاختصر إجابتك وركز فيه، واللي ما تعرفوش قول له: تعالى ندور أنا وأنت عليه. ندور أنا وأنت عليه. وما عرفوش، مش عيب والله، مش عيب. أفضل منه ومنك، وأفضل خلق الله بعد رسول الله قال: من سئل وقال لا أدري فقد أفتى. ما أعرفش، الله أعلم. وعلمه كده برضك علشان ما يطلعش هو رخر إيه؟ خنفشاري. يبقى أول واحد يتحدث إليه كصديق إنه بطل محاضرات. رقم 2: اختصر إجابتك. رقم 3: قلل أسئلتك. مش كل شوية كنت فين؟ ورحت فين؟ وليت منين؟ وعملت ايه؟ وليه؟ وبكام؟ وازاي؟ وهو ابن مين؟ وساكن ايه؟ وابوه كان شغال ايه؟ طب ابو ابوه كان شغال ايه؟ طب جد ابوه كان شغال ايه؟ طب هما ناس كويسه ولا ناس وحشه؟ وي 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 وي. اعرف انه ما استقصى كريما قط. ما استقصى كريما قط. وما زال التغافل من شيم الكرام. وليس الغبي بسيد قومه، ولكن سيد قومه المتغابر. والسيدة عائشة لما قاعدة بتحكي للحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم عن ال11 ست اللي بيتكلموا، كان في واحدة عجبها خلق زوجها. فبتتكلم عن خلق زوجها، بتقول ايه؟ زوجي إذا دخل فهد، وإذا خرج أسكت، ولا يسأل عما عهد.
يعني الجزء لما بيدخل البيت بيبقى عامل زي الفهد. ايه من صفات الفهد؟ من صفات الفهد ان هو شويه كده بيحب يريح، مش مكبر دماغه شويه. بس ده مش طبعه. والدليل على ذلك انه لما بيطلع بره بيبقى زي الاسد، واذا خرج اسد. طب وايه كمان؟ ولا يسال عما عهد. ما جاب نص كيلو سكر رجع، نص كيلو سكر ده ناس معلقتين، راحوا فين؟ وديتهم فين؟ جبتهم منين؟ طب الرز ده ناقص 4 حبايات. ده ما ينفعش، هذا الاسلوب اسلوب مرفوض واسلوب مقزز. ان الابن او البنت داخله طالعه عمال اسال فيه خدتوا ايه؟ وفتحت النت على ايه؟ وما فتحتش النت على ايه؟ وليه؟ وعشان ايه؟ وصاحبتك منين؟ وشفتها فين؟ طب اتكلمت دلوقتي ليه؟ وانت متاخر ليه؟ انا بقول لك انا مش قصدي ان انا بس بسيب الحبل على الغارب، لا، ولكن في بناء الصداقه علشان نبقى اصدقاء ويبقى المرء على دين خليله ويمتثل لقوانينك، لازم تبني جسور الصداقه بينك وبينه. بطل محاضرات، اختار اجابتك، جلل اسئلتك، وكمان اختار اجابتك اسئلتك. الاسئله اللي انت هتبدا تسالها ابدا فكر هتساله في ايه؟ وايه العائد من ورا السؤال؟ في مصلحه هتعود ولا مفيش مصلحه هتعود من ورا السؤال؟ مفيش مصلحه على حضرتك هتعود من ورا السؤال، الله يكرمك بلاها. نقعد شويه مع بعض كده، نهزر مع بعض، نلعب صلح، نهرش في رجل بعض، مفيش اي مشاكل خالص، افضل من ان انا قاعد عمال استجوب فيه. من رئيس التنظيم بتاعك، من الكبير بتاعك، من اللي ماشي مع مين؟ نعم. شو شغلانه مفككه. الحاجه الخامسه علشان اتحدث اليه كصديق، تكلم معه لمجرد الكلام. تكلم، يعني ارغي لمجرد الرغي. انا فضيله حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. انا لو سالتك انت حضرتك تعب نفسك في الشغل ليه؟ تقول عشان الاولاد. ولما بقول لك صلح الشخص اللي قدام منك ده عاوزينه يتصلح، وعشان يتصلح لازم يبقى صديقك وخليلك، تقول انا فضيله. اقعد ارغي معاه. ما بيجي لك واحد صاحبك وبيجي لك واحده صاحبتك، لا انسى ابدا، وتيجي وتفضل معاها وتقعد ساعتين 3 وديك عماله تكلمهم وتكلمها في اشياء غريبه الاطوار والاشكال. طب ويا اختي والستاره عملتها ازاي؟ طب وخيطتها فين؟ طب والسرفله بتاعتها؟ طب ما شاء الله ربنا يبارك فيك، بتجيب الخضار منين حته؟ وداخله من موضوع لموضوع لمواضيع ملهاش اي داعي خالص. ولما تبدا بنتها تكلمها تقول لها انا مش فاضيه. وكذلك الاب عنده سادات يقعد مع اصحابه ونبدا نفتح مع حديث مع بعض، ويجي ابني يبدا يسالني ويبدا يتكلم معايا من فضيلك والكلام الفاضل اللي هتقوله ده، فتتحدث معاه بمجرد الحديث. يسموها في دول الخليج السوالف للسوالف، نتسالف مع بعض، يعني كده نرغي مع بعضين. هقول لحضرتك على حاجه، الاولاد وهم قاعدين مع بعضهم تلاقيهم بيتكلموا كتير على طول. اراهنك لو قلت لي ايه الموضوع الاساسي اللي بيتكلموا فيه؟ بيتكلموا لمجرد الكلام. عشان كده صاحبه وصديق. طبعا انا عايز حضرتك تبقى صاحبه وصديق. صاحبه وصديق، تحدث معه بمجرد الحديث، وده بيوجد حاله من حالات الحب والود. رقم 6 في تحدث اليه كصديق، صارح ابنك. صارح وعلمه المصارحه. انت عارف هتعلمه المصارحه ازاي؟ بانك تروح تشكي له همك وتقول له انا غلطت في فلان او غلطت في كذا او الى اخره. اعالجه ازاي؟ اعالج الموضوع ده ازاي؟ هو هيتعلم من هنا المصارحه، وهيتعلم انه بقى كبير. انا فاكر والله موقف لن انساه في حياتي. كنت مع والدي وانا في سنه 4 ابتدائي. فالمهم كنا في مكان بعيد عن البلده بتاعتنا، فوالدي تعرض في الوقت ده لان حصلت مشاده بينه وبين حد. وطول ما احنا راجعين في الطريق يقول لي هو انا غلطت معاه؟ عمال ايه؟ انا عيل صغير انا. طب وانا لما رديت عليه انا كنت كده غلطان؟
والله طبعا الله يرحمه ابويا سلم نمر بدري، يعني سابني صغنن، بس فاكرها له لحد دلوقتي، فاكرها له وبكبرها له. انا كان مكبرني وانا صغير عندي 4 سنين، دلوقتي بيبقى ابني في الجامعه وما اعرفش ايه، ما باخدش رايه. في الاخر خالص هو طلع فرض رايه على رئيس الدوله ومشاه. خلي بالك يعني. صح. كل ده بيجي على العلاقه بينك وبين ابنك تمتاز بالمتعه. لما انت اكتشفت الايجابيات الصغيره فيه وبدا حبك معاه يزداد فعبرت له عن حبك، ولما بدات تعبر ليه عن حبك بدا يتحدث اليك فتحدث اليه كصديق، تحدثت اليه كصديق، وانت بتتحدث ليه كصديق بطلت محاضرات، اختصرت اجاباتك، قللت اسئلتك، اخترت اسئلتك، اتكلمت معاه لمجرد الكلام، صارحته، تتحول العلاقه لعلاقه متعه. فانا بقول لحضرتك بعدها على طول شاركوا المتعه. يبقى رقم 4 في بناء الصداقه شاركوا المتعه. شاركوا الهوايات بتاعته. بتلعب ايه يا حبيبي على النت؟ بلعب عربيات. انت هايفه. فأقول لك على حاجه تنفعك، انا عايزك تطلع مهندس قد الدنيا. لما طب والله انا لحد دلوقتي انا لحد دلوقتي ساعات اشتري لهم اللعبه العب بها انا الاول. والله وكتير قوي وديهم مدينه الملاهي والحاجه بتاعت الملاهي عشان انا اركب المراجيح واركب انا الاول. كلنا فينا طفل، كلنا فينا طفل عايز يتمتع ويلعب. لا محرمه عليه. عايز يرجع البيت مش عايز ليه؟ رجع قرفان من الشغل. لا هو علشان حضرتك ترجع قرفان من الشغل تعرف اهالينا احنا؟ ما ينفعش والله، والله ما ينفع، والله ما ينفع. هو البيت بالنسبه لك ايه؟ طب ما حضرتك بمنتهى البساطه احجز لك في لوكاندا ولا في فندق واقعد بعيد واقفل الاوضه على نفسك. ده بيت، اسره فيها كل شيء وكل شيء مباح ما دام لا يتعارض مع شرع الله عز وجل. كان سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيلعب وبيلاعب زوجاته وبيلاعب الاطفال وي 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 بس حبيبك عليه الصلاه والسلام قاعد كده راح خابط اخوه على جفاه. يا تكبر يا قلبي. مين قال لك ان هو كبير ولا صار فيه ايمان؟ هو ينفع حد كبير يعمل كده؟ طب هم الصحابه لما كانوا بيتناطحوا بالبطيخ ده فعل انساني طبيعي، فعل انساني طبيعي. سيدنا صويب تقريبا لما باع الصحابي في الغزوه في السريه اللي كان فيها سيدنا ابو بكر، لما راح على وهو كان واحد منهم على الاكل على الغير على الاكل يعني بعد المسؤول عن الطعام، وكان سيدنا ابو بكر معاه حد ساب السريه وراح في مشوار، فسيدنا صهيب اتريح له بيقول له اديني اكل، قال له لا لما يجي ابو بكر. قالوا كده طيب. راح رايح على جماعه بدو قاعدين قال لهم تشتروا مني عبد. قالوا له اشتروا مني. قال لهم بس خلوا بالكم العبد اللي انا هبيعه لكم عبد ذو لسان بيتكلم ما شاء الله عليه. لما هتروحوا تمسكوه هيقول لك انا حر، لو كنت هتفسدوا عليا العبد بتاعي سيبوه. قالوا له لا مالكش دعوه هنشتريه. فقعد بكلام قالوا له بنقدين، اعطوا له الناقه وخد الناقه وراح قال لهم اهو راحوا رايحين عليه تعالوا معانا احنا اشتريناك. انا حر. قالوا له قال لنا وراح حاطين الاغلال في عنقه وفي ايديه وسحبين. لما جه سيدنا ابو بكر الناس قالوا له جري على البدو دول قال لهم لا ده الموضوع ظل هذا الامر يذكر للصحابه والنبي صلى الله عليه وسلم، والصحابه والنبي يضحكوا عليه عاما، سنه كامله يضحكوا عليه كل ما ذكر الموقف. طب والله لو ابنك عمل مش ده انت هتضحك عليه وعليك الامه بحالها وهتفرج عليه امه لا اله الا الله. ليه بنكسر الانسانيه فيه؟ شاركوا المتعه. شاركوا المتعه. لما شاركوا المتعه والهوايه بتاعته ما دام في امر محلل هتلاقيه بيحب يلعب صلاح لعبه صلاح، ايه المشكله؟
ايه المشكله؟ يحب يلعب كوره؟ ايه المشكله لعب كوره؟ السببوا لي في كسرين صباع من ايدي، انما برضك والله لسه لحد دلوقتي انا لا بعرف العب كوره ولا اي حاجه خالص ولا ليا في الكوره. طب اعمل ايه يا اولاد؟ قالوا لي جاب دول. وجبت دول، ليا فيها 5 تجوال. طيب جاي الجون السادس هيجي بقى، فخفت ان الجون السادس يجي، يعني هو ده اللي هيعدل النتيجه، اللي هيجيب لنا الكاس يعني. فرحت عامل الكوره كده. فرحت الكوره واخد الصباعين كسرت. بس مش مشكله، هم مش ضحكوا. فداهم صباعين بدل ما اطلع بحالي. فشاركوا المتعه، لما تشاركوا المتعه تيجي اللي احنا بنتكلم عنه. ايه هو؟ المرحله الخامسه شاركوا العباده. اللي انا عايز في الاخر اوصل له. اللي انا عايز في الاخر اوصل له. هتبقى العباده هنا مش عباده، مش امر تقدير. لا. اصلك انت بتشاركه في كل حاجه. وهو هيشاركك في كل حاجه. في صيام الاثنين والخميس، في قيام الليل، في الصلاه الجماعه، لانك انت صاحبه وبيحب دايما يمشي معاك ويروح ويجي. في الحلالين وهنا بس اقدر اقول لك انك بديت تحط رجلك على اول الخطوه بتاعت ان انا هبدا استثمر الطاقات اللي فيه. قبل كده لا اعتقد ولا يمكن بحال من الاحوال انك تستفاد منه. قبل ما تمشوا وقبل ما امشي وقبل ما اخلص معاكم عايز اقول لكم ايه الصراعات اللي الابن والبنت في سن المراهقه بيعانوا منها عشان تعذروهم. رقم 1 صراع بين الاستقلال عن الاسره والاعتماد عليها. هو كبر وعايز يبقى راجل وهي عايزه تبقى انسه. وفي نفس الوقت مش قادر يستقل استقلال كامل عن الاسره لانه محتاج فلوس الدرس، محتاج يجيب لبس، محتاج ياكل، الصراع الداخلي بين طموحه للاستقلاليه وبين الاعتماديه معاملاله ارتباك نفسي. حاله من حالات القلق والارتباك موجوده عنده. مش كده؟ قرفان من المدير بتاعك وفي نفس الوقت مش قادر تستغنى عنه. فيعني بالله عليك انت رايح الشغل ايه نظامك؟ تقول يا رب العربيات تسري. صراع بين مخلفات الطفوله ومتطلبات الرجوله او الانوثه. هو لسه فيه المعيله وكل شويه تعين عليه وهو عايز يبقى راجل برضه. فكل ما بيتصرف تصرف طفولي يفاجئ ان الاب والام مش عيب وانت كبير كده وهلف كده تعمل الحركه دي، لسه ما زالت فيه. فيولده هو في صراع مرير بين مخلفات الطفوله ومتطلبات المرحله اللي هو فيها، متطلبات الايه؟ الرجوله او الانوثه. صراع بين طموحات المراهق الزايده عن الحد. طموحات المراهق دي زايده عن الحد، عايز يبقى رئيس العالم بحاله، عايز يبقى العالم الفلاني، عايز يبقى عايز دي طموحات بتضيع في المراهق كده ملهاش حدود. وفي نفس الوقت في معاناه لان في التغيرات الفسيولوجيه اللي بتحصل فيه مسببه له حاله من حالات الهمدان، فمش قادر يؤدي الواجب المطلوب منه، مش قادر. لو ده بينام كتير كل شويه انت هتموت يا ابني فيها، ما تقوم من النوم كده في ايه؟ وهي بقى تنامات طول النهار ليها غصب عنه وغصب عنها. فمش قادر يا ولدان بين الطموحات الزايده اللي عنده وبين الوضع اللي هو فيه، ففي صراع مرير يحياه ويعيشه. صراع اخر بين الغرائز الداخليه اللي موجوده جواه اللي نتجت عن التغييرات الفسيولوجيه